الدار ما تعيش. ناس وحبابنا، السلام عليكم. اليوم راهي صاريه فتنة هنا في العباديه. فتنة كبيره. فتنة كبيره، عمي عمر والباقي كوار. علاه على القشاش بقى لك. صلي على النبي. عليه الصلاة والسلام. خليني نهدر، خليني روح، نحكي. كمل. خليني روح، كمل. نعبر. عمي عمر، كيفاش باقي كوار رحتوا نتوما الزوج؟ هو يشري لك قشابيه تاع 170 الف وليه يشري قشابيه تاع 7 ملايين تاع الوبر. تاع الوبر، وانا شري تاع ال bâche، اما انت ال bâche اللي غطوا به الكرارس. انت تحكم بالحق ياك؟ انا نحكم بالحق. دخلنا للمحل، هدر عمي عمر. دخلنا للمحل انا وياه. قلت له ها هي البسها، رفدت له وحده وبريه، قلت له ها هي البسها عمي عمر تجيك شابه. قال لي نحرقها بالدخان. خليني نكمل عمي عمر. قال لي نحرقها بالدخان، قلت له يا معليش، راح ارفد وحده دير 370 الف. قال لي السيد روح معليش. قلت له ودينا نديرو ثلاثة بيبدل بيناتهم هكا ولا مشي هكا. مول المحل راه يسمع من كان لا تتحايل. معليش، ولا صح، خليني نقول لك حاجه، خليني نقول لك حاجه، خليني نقول لك حاجه. complicité معك مول. صحيت صحيت عمي عمر صحيت، هاي الهضره. complicité. هاي الهضرة complicité. اسمع، باقي كوار، اروح اروح اروح. باقي كوار، كيف انت باقي كوار؟ عمي عمر ما يعرفش مسكين. درحو. وشافوا ما يشوفش. شافوا ما يشوفش. راح خير برك واحدة تاع 170 الف وانت تاع الوبر. شوف مالا، ندائي الجماعة القشاشب في الهضاب. في الهضاب. في الهضاب العليا. في الهضاب العليا، جماعة القشاشب، عمي عمر وحقروا باقي كوار اللي يقول زعما صاحبه. كاش واحد عنده حبيبو. قشابيه تاع وبر. خلينا تاع وبر ولا تاع الصوف، خلينا نرجعوا الاعتبار لعمي عمر. زكاره زكاره في شكون عمي عمر؟ ها؟ زكاره في شكون؟ الباقي كوار. الباقي كوار. انا نحيها كي ولات. هاي نوريك. ما نزيدش نلبس هكا. هاي نوريك. ولات القشه ما نزيدش نلبس. نوري لك، نوري لك. حقرنا في عمي عمر، راه شفتوه ما يشوفش وشفتوه ما يعرف. صحيت، ها حقرنا في عمي عمر راه. حقار. حقار باقي كوار. حقار عمي عمر. ها. 170 الف، هذه ال bâche خطها في الطوموبيل، يقول لك اللي عنده طوموبيل مليح يقول لك ما تديرش قشبي فوق الطوموبيل. بصح عمي عمر درت له dédicace ولا ما درتلوش؟ درت له. ها. درت له. درت له dédicace. يستاهل. كان يجي العالم لعندي كفو. نشري له ثلاثة وما يبهدلنيش. بهدلني اللي يروح عنده ويقول لي روح غير شري القشابيه لعمي عمر ومن بعد هذه هدر. ماشيش بهدل، هذا صح. La réalité هذه. اللي يقول الصح ترجعوه يبهدل. يبهدل لا. اذا احبابنا، كاش واحد قشابيه تاع برا هكذا الشابة ابعتوها لعمي عمر. شكرا شكرا جزيلا. ها اللي كي تجي نشكروه. نشكروه، يا كاين احباب ربي كاين.